أنا علمتك تعرف تعشق، بس الظاهر قلبك سد. عشقك ليا لوحدي وشوف من بعدها تعرف تعشق مين. مين يستحمل يفضل جنبك؟ انت ضعيف وانا نقطة ضعفك، والايام اهي بينا وبكرة تعرف مين هيكدب مين.